هو لازم اي حد ينفخ علشان يطلع صوت؟ طبعا لازم. ايه ده؟ بصي انا هغطيه هنا. انا ورحمه يا جماعه عندنا عرض هنا على المسرح ده. تعالوا هجننها دلوقتي، هخفرها للساكسفون. ايوه هي دي اللي بتعمل كل حاجه. دي لازم تتبل الاول عشان دي خشب طبيعي اصلا. ده فعلا؟ ماشي. ايوه علميني الاسرار عشان في واحد صاحبي كده هيجربها يعني. واحد صاحبك مين؟ واحد صاحبي مين؟ واحد صاحبك مين ده اللي هياخد ينفخ مكاني ده؟ مين ده؟ مفيش. اعمل لنا كده حاجه، جرب كده حاجه. بص تاخد تجرب؟ ايه ده؟ تاخد تجرب؟ طب وريني، هو لازم اي حد ينفخ علشان يطلع صوت؟ طبعا لازم. بجد؟ لازم؟ طب وريني كده، هخلي حد ينفخ غيري يعني. شيلي. ايوه كده. ما تخافيش والله. لا والله ما تخافي. بصي. ايه ده؟ استنى بس كده. ايه يا عم؟ ما تقلقيش، مفيش حد. هي الوحيده اللي شايفه الحاجات دي يا جماعه. ايه؟ بقول لك ايه بالله عليك، كان عندي شغل الله إيه؟ يبارك لك. خلص شغل. لسه قدامنا شويه، لسه الناس ما جاتش. يعني احنا جايين بدري اصلا. اما الناس ما جاتش، بس انا لازم اظبط صوت. معلش. طب بقول لك ايه، طب فكيها وحطيها هنا كده. بقول لك ايه، ايه هو الصوت ده جه منين؟ ايه؟ الصوت ده جه منين؟ سمعتيه؟ ده انت لوحدك اللي سمعتيه ولا ايه؟ محدش سمع حاجه. لا بقول لك الصوت ده جه منين؟ قول لي كده. طب حطيه هنا. ما تخافيش. الموضوع ايه؟ لا انا هاتوا من فوق. لا افتحيه. مش عايزه العب اللعبه دي الله يبارك. لا ما تقلقيش. انا شفتك في البرنامج قبل كده بتخفي حاجات وتطلع حاجات. لا انا عايزه اطلع ستيج اسمه. شايفاه؟ بصي انا هغطيه هنا. ماشي. هو فين دلوقتي؟ هنا جوه صح؟ ارجعي لورا شويه، ما تخافيش. مش هي مش شايفاه صح؟ خش. ايه؟ انت بس ايه؟ راح فين؟ ما اعرفش. انت مش شايفه حاجه لا صح؟ ما تهرجش، بص انا عندي شغل والله مش هينفع الصوت ده. اتاكدي. يا عم ايه ده؟ في ايه يا عم؟ هات الساكسفون بس. مفيش حاجه؟ على فكره هي ما جاتش بيها. ما جاتش اصلا. ما جاتش بيها. انا ما جيتش، انا ما جيتش اصلا. انت جيتي بيها؟ اسالي اختك. انت جيتي؟ هي جت بيها؟ لا اهو تقول لك لا. لو سمحت الشغل كده هيبوظ لو سمحت. وراحه مش هتطلع. المتعهد يا جماعه بتاع الايفنت اهو. الشغل هيبوظ يا جماعه. الشغل هيبوظ بتاعنا. سلام. باي. سلام يا رحمه.